يا كبير. والذي خلقها الله. احنا دلوقتي بسألك عشان كده انا مهتم. وان سألوك عن الحور العين في الجنة ولن يبلغ. فقل يعني ايه اللي حصل؟ لو ان الحور العين شكرا بسقت عزكم الله مفيش لو تفت كده في بحر مالح لصار عزبا بقدرة الله. تعالى ايه محمد عامل ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل يا ابني؟ الحور العين في الجنة ولا حاجة، ما اعرفش الشبكة قطعت باين او حاجة، يطير في الجنة. بقول لها مالك؟ قالت لي مفيش. ما تجوزوش قبل كده. طب أبكارة. ربنا خلقهم ليك انت مخصوص. الجنة الحور العين تاخدك تخطفك تتمتع معها. انت زعلان ان انت بقالك اسبوع بتقولها مالك وتقعد معاها وتاكل معاها وتقولك مفيش وتهزر معاها وتلعب معاها. انا بقالي سنة بقولها مالك وتقولي مفيش. تيجي حور تانية اجمل منها. انا مكلمتي معاها لو جبت التسجيلات تاخدك من الحور العين الاولانية. نصها مالك والنص التاني مفيش. تقعد معاك شوية تدلعك. انا تدلع وتعمل كل اللي نفسك فيه. عم تقولي عايزة ايه ولا بيني وبين حضرتك بيني وبين حضرتك في حب أكثر، يعني حضرتك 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 بيني وبين حضرتك في حب يعني حب كتير بحب. تيجي حور عين تالتة تاخدك منها. أنا لو أجرمت تخليك تشك في نفسك. ثم بعد ذلك تأتي جم نفسك جم ريحتك امرأة في الجنة. كيف أنت عملت الزفون حتى بعد ما خرجته؟ الله عز وجل لا انا ما عملتش حاجه والله العظيم جعلها بكر. انا حاسس بيك حاسس بيك. الله عز وجل جعلها اجمل من الحور العين. عادش حاسس بيك انا بعيط من شهر تلاته. معلش هتشوفها كده هيجي لك جنان. طب قول لي بس قول لي. طب انت قول هتقول لك هتقول الحور العين في كوم. قول لي عايز تعمل ايه اللي يرضيك بس. والمرأة اللي انا هشوفها دي هي كوم تاني خالص. بس ونعمل ايه دلوقتي؟ ده يا عم الشيخ انا عايز اكل كباب وكفته. هي دي زوجة الحور العين في الجنة. أجسامهم بيضاء شفافة. الحور العين خدها الخد بتاعها وكأنك تنظر الى مرآة. تبص في وشها اكنك شايف نفسك في مراية. الحور العين عيناها واسعة شديدة البياض مع شديدة السواد. اجمل لونين مع بعض الابيض والاسود انا وبيضة قوي وسودة قوي. انا كل ملكك علشان كده تشوف حاجة ما شاء الله. كل حاجة حبيبي فيا. الحور العين بتناديك. لو ان ظفر انا ضافر انا مشبع من الحور العين احبك اطلع على الدنيا الحب كله. عجباني النظرة دي ما قليلة بالنسي. عجباني باليك. لو ربنا اخرج ضافر من ضوافر الحور العين انا يبص بس كده This night is cold.